علينا جميعا أن نعلن دعمنا الكامل غير المنقوص لكفاح طلاب الحرية والعدالة في سوريا. الحقيقة أبو دقن ده أما بيطلع بيتكلم هذا الكلام هو عايز يستغفل الناس وعايز يضحك على الناس، عايز الناس يقولوا له انت امير المؤمنين. إن نزيف الدم في سوريا في رقابنا جميعا. كلام كله تضليل وكلام كله تجارة بالدين. محمد ميرسي: صمت دهرا ونطقت كفرا. لو كان بالمستطاع قلب مواعيد الكلام وكنت استمعت لما قاله مندوب سوريا في جلسة مجلس الأمن بعد منتصف الليل لكفانا ردا على ما زعمت وادعيت، فلا حاجة لنقاش ما قلت، وهو كلام سبقك إليه من هم أهم شأنا وأكثر قدرة على الأذى ولم يفتوا في عضد السوريين ولا هاب ثرثراتهم شعبنا ولا وضعهم في الحساب جيشنا. ما يؤخذ على كلامك أنه قلة أدب في استعمال منبر حصلت على حق الكلام فيه كرئيس دورة للقمة السابقة لعدم الانحياز يسلم الرئاسة للخلف، فكنت الانحياز بعينه. ما يساءل عليه كلامك أنه استغلال لصفة العروبة المتأصلة في شعب مصر وتاريخ شعب مصر لطعن الإقليم الشمالي بخنجر نقش عليه اسم الإقليم الجنوبي، كما كان جمال عبد الناصر يسمي مصر وسوريا أيام الوحدة. ما يحزن في كلامك أنك تأتي الحج والناس راجعة، فلا أطعمت حجا ولا نلت بركة، فالحرب على سوريا تلفظ أنفاسها، وقد اختارك الآخرون كبش محرقة يطلقون عبره آخر الطلقات الخلبية في هذه الحرب، فكنت كمفرقعات فات زمانها بلا دوي ولا لون ولا طعم. نحزن لأنها مصر وليس لشيء آخر. نحزن لأنهم ورطوك فورطت مصر وراءك. نحزن لأن حساب رجال الأعمال الآتين من خلية وول ستريت التي توزع عليها المخابرات الأمريكية حصص سندات الأسهم لا يعرفون إلا السمع والطاعة لغير رب العالمين، ولو أطلقوا لحاهم وسبحوا بشفاههم وقلوبهم شتى. جاءت الأوامر مع هيلاري كلينتون وهي تحمل موافقة واشنطن على تبديل قادة الجيش، وجاء حمد وهو يحمل صندوق المال، وجاءت لعبة سيناء المفبركة لتسليط الأضواء على إنجازات وهمية برضا الاحتلال الإسرائيلي، فتوهمت أنهم يحسبون جيدا وعليك الإقدام لنيل قصب السبق في من يجلس على طاولة التفاوض باسم قوى الحرب على سوريا، وتجاهلت أنهم يفاوضون على أزلامهم ولا يدعونهم يفاوضون، وأنتم أوراق التفاوض لا أصحاب الكرسي ولو منحت لكم الصورة التذكارية. سوريا ليست ورقة في سوق الأسهم، يفاوض سوريا من شن الحرب عليها وليس من استخدم وقودا كلاميا أو عمليا لهذه الحرب عندما يحين وقت التفاوض. وسوريا تعرف غريمها جيدا وترى من هو الملك الحقيقي، لا من يحمل اللقب على رقعة الشطرنج الكبيرة وليس البيادق ولو كان بينها أحصنة وبهالي. بالمناسبة، كيف يستقيم الكلام أن يكون للجيش المصري الحق باستخدام الدبابات والطيران في ملاحقة إرهابيين تحتضنهم بعض العشائر في سيناء، وهذا حق له بالتأكيد، ويصبح الشيء نفسه نضال أحرار وثورة شعب في سوريا ويصبح جيشها قاتلا ومنتهكا لحقوق الناس؟ محمد ميرسي: توهمت أن الكراسي تحجز على طاولة سوريا بذات طريقة حجز الكراسي على طاولات وول ستريت وسوق الأسهم وبقرار من نفس الجهة المقيمة في واشنطن. سوريا ليست بورصة، وقضيتها ليست أسهم، ومستقبلها ليس طاولة. ضحكوا عليك كثيرا إن أوهموك أنك أديت الدور جيدا بعد صمت كان أكثر فائدة لو حافظت على التزامه، وستكشف لك قادمات الأيام أنك دخلت الورطة، وسيسقط وهمك بإرسال الجيش المصري إلى الأردن
تنفيذا لأوامر أمير قطر وسيدته كلينتون لحماية أمن إسرائيل من مخاطر اهتزاز من صدق قبلك وفتح المعسكرات للمسلحين. ولن تجد من يرسل جيشه إلى مصر بعدما تجلب لها مثل هذا الاهتزاز. فلن يقبل شعب عربي أن يذهب جيشه إلى غير جبهة فلسطين، ولن يقبل جيش أن يقاتل جيشا شقيقا كرما لعيون الأجنبي، وإن غدا لناظره قريب. علينا جميعا أن نعلن دعمنا الكامل غير المنقوص لكفاح طلاب الحرية والعدالة في سوريا. الحقيقة أبو دقن ده أما بيطلع بيتكلم هذا الكلام هو عايز يستغفل الناس وعايز يضحك على الناس، عايز الناس يقولوا له انت امير المؤمنين. إن نزيف الدم في سوريا في رقابنا جميعا. كلام كله تضليل وكلام كله تجارة بالدين.